يعني مباشرة تعيشوا معنا اللحظات ديالنا استيراد السلع من الصين. شوفوا هاد المنظمة كي دايرة، هاد المنظمة حتى هي كي دايرة ثلاثة، هذا شي حاجة اللهم بارك، دار وديكور. وتا هاد البامبو جا مصروع، وان شاء الله راه كاين تويشيات زوينين غادي نجيبوهم ان شاء الله. les rangements، كاين هاد les rangements الصغار، هادشي ماشي ما كنبغيوش نجيبوه، كنجيبوه، غير هو من تدير لي عملية حسابيه كتلقاه غادي يتقام غالي. داكشي علاش كنحاولوا ما نجيبوش. ملي كتجيب الانسان السلعة حتى لعندو وتديوانيها وتتخلص transport وكتمحل عليها حتى تجيبها، يقول لك لا لا كاينه عند فلان غير ناقصه في الثمن. الفرق كاين شاسع ما بين جوده وجوده. بغيتي سلعه ما تحشمكش مع ال client اللي دا عندك السلعة ويبقى ديما يجي عندك ويقول لك الله يرحم الوالدين وتكون عندك البركة، تقلبش على الرخيص، ديما قلب على منتجات بجوده ممتازة. هادو ال référence، كل produit كيكون عنده ال référence ديالو، هما كيديروا هاد الخدمة هادي. الا بغيتي تزيدها مثلا ديرها في المنتجات ديالك كيجيو بال référence، بغيتي حتى السمية ديالك راه يديروها هنا. وديما خدامين un système، خدامين يعني داكشي professionnel ديال الشركات الكبار، هما اصلا شركات كبار. Thank you very much، I will come back.